عندي عامين زواج عايرتني عجوزتي لهلا تربحها، كي ما عنديش الاولاد، الاولاد رزق تاع ربي، راحي دوك وزعكتني من الدار، يخاه داروا فيا المنكر. تعيشي حابة نربح عاونيني. حابة تربح ولا تريح يا اختي؟ بعثي لي في ال privé والله ما فهمتك. شوفي il faut savoir une chose، بلي هاد الناس لازم تخرجي تروحي تسكني مع راجلك، قولي لراجلك يديك يكري لك، سحقيتي المعاونه راني هنا. هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième، هاد الانسانة اللي تعاير بحاجة اللي مكتوب الله وكلي عليها ربي باش تجيها في الصحة، وكلي عليها ربي في صلاتك في قعادك في رقادك، وكلي عليها ربي. وانتي دعوا لها معايا البنات، يا ربي يرزقك بالذريه الصالحة وتجيبي التوام وتجيبي 5 ولا 6 دراري يعمروا عليك الدار. يا.